السلام عليكم ليكيب. هذا هو لكم الماتش تاع الجيري مع جيبوتي 8-0. صافي بليزير. المورال يطلع. بون صافي شحال ما شفناش بون نوفيل هكا، ولي بون نوفيل كوم بارازار يجو توجور من ليكيب ناسيونال وبالماضي وجماعته. فوالا اليوم ما نهضركم لا على لي ستاتيستيك لا والو. اليوم نهضركم اون طونك الجيريان جزائري شوفر. فوالا ما لعبناش مع اون ايكيب فورت. جيبوتي سي اون ايكيب اللي مكلاسيو على 182 مرتبه 182 بارابور لينا. لي جوار تاعهم لا ماجوريتي ولا كاع سي با دي بروفيسيونيل مي اماتور، كاع عندهم خدمه منا وملهيه. ديجا سي كيما يقول لكم داروا حاجه اللي وصلوا، راهم يلعبوا كونط لي شامبيون دافريك، يسون فيه هما تاني بليزير، لعبوا سون كومبلكس. فوالا مام حنا الجيري كيما قال بالماضي ما لازمش نحقروهم، فو توجور ريسبكتي لادفيرسير. اللي حاجه مليحه اللي داروها لي جوار لا بروف السكور. فوالا ما شفناش هذيك كيما تاع بكري بدا يتمسخر ولعب على الشعب، لعب لا باس والشعب يعيط. داير ما كاش كاين الشعب دوماج. مي فوالا دخل ليكيب، ما نقولوش دخل ليكيب بي ولا دخل لي تيتولار. بون واش من تيتولار، ميم لي رومبلاسون سي دي تيتولار. محرز في لاطاك، بالليلي، بونجاح، شكون تاني، سليماني، راني ناسي والله راني ناسي. فوالا في لي رومبلاسون كاين دولور، بالرحمه، فيغولي، غازال، ما با الله يسترهم العين. كيما كان الحال الماتش بدا. بون ساتوندي باه الجزائر تربح، هذه نورمال. 4-0 بروميير ميطون، ومن بعد الجزائر ماركت برومي بوت على سليماني مع كارطون روج. ما نقولوش سي تورنون دو ماتش، بالك كنا مام ب 11 كانوا رايحين يخسروا. الواحد يقول الصح. لا بروف جيبوتي ما داروا اوكين اتاك. مبولحي ما شفناش. كنا نحبوا نوطيو لي جوار، مبولحي ما نوطيوهاش. كي هو اوكيجا كيف كان قاعد فاسون بارلي. مي فوالا الجيريا لا بيان جوي. كنا نشوفوا غير شغل كيما يقول لك بكري عندنا في البلاد كانوا يلعبوا لي كافو، كانوا يلعبوا على ان سول غارديان. سياو بالك ليميت لي ديغا ماكسيموم. مي بون شامبيون دافريك وما حقرناهمش، لعبنا افون باه نكلاسيو برومي في الجروب تاعنا. باسكو بوركينا فاسو راحوا ربحوا النيجر في النيجر 2-0. هذا هو سي ان ادفيرسير تسمى الشكيت اللي راح يكون معانا، تسمى اللي راح يلعب لا كاليف. بون ماتش اون جينيرال كاع لي جوار. انا عجبني سليماني ماركا 4 يا خويا، قالوا بيتي ويولي كيما تصفى ماركا 4. برومي بيت سليماني، دوزيام هو بن سبعيني ماركا مع لا غرينتا تاعو، وبن نجح ثاني ان بينو كيما سليماني في لا بروميير ميطون. انا ان بتي تروك كنت نهضر مع صاحبي سمير الله يذكره على خير، سي كو جو بونس كو هم حاسبين شكون عارفين شكون يتيري شكون ما يتيريش. سليماني جو بونس كيلا دوموندي المحرز، باسكو نورمالمون قال محرز هو اللي يتيري، خلالو باسكو باه يماركي تسمى الريكور. ومن بعد زيد عليها بونجاح تاني. دروك محرز عاقل خلاص شبيبه. ها فهموا رواحكم نتوما تاني، خلوا السيد كابيتان ديكيب فاصون بارلي. دوزيام ميطون تاني كذلك. بن ناصر خرج، دخل في بلاصتو بوداوي. تاني 4 بوت. سليماني 46 52. برومي بوت تاع مازال محرز 67 لا سبيسيال محرز كيما يقول لك، و 69 مينوت زروقي برومي بوت تاعو. فوالا داروا له كيما تاع لاتليتيكو من يديروا لهذاك الجوار تاعهم البرتغالي صغير من يماركي يقعدوا يضربوه. زعما ما تلعبهاش ستار هكا مازال صغير، وحاجه مليحه تسمى لومور تاعهم في ليكيب مليحه، لومبيونس راهي مليحه والحمد لله. سليماني فوالا 35 بوت. ليكيب ناسيونال 28 ماتش بلا خساره. دونك على سير الريكور افريكان، سوف الى زيدوا يخرجونا يقول لك لا تي ليكيب راهي ما عليش. واش نقول لكم تاني لي رونطرون اللي دخلوا
بالرحمه، بوداوي، دولور، توبا وزرقان. داروا اون بون اونطري تما بدا يوروا. انا سورتو بالرحمه راكم عارفين انا نحب الرحمه لا غالب نبغي يقدر نشري المايو تاعو ان شاء الله بربي لا شريته. سيبورتي ارسنال بصح معليش نتبع ويست هام. فرونشمون انا بالرحمه فوالا عجبني. بوداوي تاني لعب طري بيان. تاني توبا زرقان ما شفناهمش باسكو دخلوا شويه مع لا فان مي لعبوا دولور تاني. جو بونس كو البروشان ماتش مع البوركينا فاسو اللي هو لو 7 تاع هاد الشهر 21 يزيد يتكلم على دوطر جوار ولا بتات يبدل ان ولا دو باسكو مازال كاين كيما نقولوا فيغولي ولا غازال ولا بتات دولور ولا فوالا مانيش عارف. انا راني غير نقول هذه راكم عارفين بالماضي هو لو 7 فوالا هكذاك راكم عارفين انا نهضر توجور بالبوزيتيف توجور مي فوالا او قالها في روحو بالماضي البارح على لابيلوس خاوتي. الوقتاش نورمالمون ستاد تاع ليكيب ناسيونال ولا دائما يليق يكون واجد. ما تقولوا ما نهضر على حتى واحد فوالا مي يلفو ان مينيموم. نعطيكم غير اكزومبل. البي اس جي كي جاو لي كاتاري العام الاول من داروا الميركاتو جابوا دي جوار وكل شيء. دوزيام العام الزاوج الميركاتو في الميركاتو تاع 2013 روحوا حوسوا عليها في الانترنت وتصيبوها. بروميير ريكري تاعهم لا زلاتان لا تياغو سيلفا. بروميير ريكري تاعهم جارديني اونغلي معروف كان مكلاسي هو البرومي في لي زاني 2000 كوم ميور جارديني تاع بريمير ليغ. جابوه من استون فيلا وجابوه ولا هو جارديني تاع بي اس جي. منها لا بيلوز تاع بي اس جي دائما طابله تاع بيار كيما تاع ارسنال ولا تاع مانشستر ولا هذيك لي بيلوز انجليز. باسكو في فرنسا ثاني عندهم ساعات خطرات عندهم لي بروبليم تاع لا بيلوز ما تكونش مليحه بصح هما كيلعبوا كل زوج سمانات ولا كل سمانه. علاش؟ باسكو عندهم الخدامين تاع لاميري. هضروها واحد العام في سان تيتيان سي الخدامين تاع لاميري يجي جارديني تاع لاميري وكلشي. حنا ما على باليش في الجزائر كومون سا سباس. مي ليكيب ناسيونال سي ليكيب ناسيونال. نشوفوا بلدان اخرين في الافريك والله عندهم ما نقولش لي نو عندهم والله لي ستاد الله يبارك الله يبارك. اون بليس رانا شامبيون دافريك. الناس راهي تشوف فينا. الناس راهي دركا كيما يقول لك الاضواء راهي مسلطه على الجيري ليكيب ناسيونال. هي اللي راهي تجيب لو بيان. كي يشوف لك ستاد كيما هذا سمحوا لي تيران كيما هذا. شوفوا برك الريال التيران تاعهم يديروا له لي بروجيكتور صح يديروا لي بوريس الريال وكلشي لي بروجيكتور بالك على الجديد ولا مي كل بلاد وعندها كيما نقول لك لا ميتيو تاعها. كل بلاد ديال برد ها وقالها بالماضي في قطر ولا ما عرفتش يلحقوا 60 دوغري بصح توجور لي ستاد تاعهم مليح. بون ان شاء الله ماذا بينا من كيما نقول لك هذه لا بتيت بيك اللي دارها بالماضي باه تسمى الناس تولي تخمم من البعيد تولي تخمم تسمى ليكيب ناسيونال فوالا. اون توكا رانا فرحانين 8-0 حاجه مليحه بريمي من الجروب. نعطيكم رونديفو ان شاء الله لو 7 يا خويا 1 2 3 فيفا لا جيني.